صلاتك من البداية، بيت الله راده ربنا العبادة، والقبلة صارت تحوي الولادة. علي حيدر، علي قصور، علي ليث وعلي غيث، علي رحمة وعلي حكمة، علي العلاه ربه، علي المفروض حبه، علي أحد يغلبه، علي يا مولاي، علي يا مولاي. بأول صحيفة إيماني اسمك يا حيدر عنواني، يا واحد ومالك ثاني، علي يا أبو الحسن، علي يا أبو الحسن. ذكرك عبادة بلسان